حياكم الله. اليوم راح اجرب البيبسي العراقي ضد البيبسي الامريكي، فشو تقولون يا هو اطيب؟ هل البيبسي العراقي كروانجي اقصد اطيب لو البيبسي الامريكي اطيب؟ طبعا شباب، راح نجرب هسه، نشوفكم هاي مو بس بيبسي عراقي ضد هاي، جبنا يعني منتجات عراقية مثل كروانجي. كروانجي هو صنع بالعراق، واذا تريدوا تتاكدوا روحوا. ف خلينا نشوف. هذا اول شي جبنا الميراندا، كروانجي الميراندا. شوفوا، اليوم فوت تجارب. وهذا صنع في العراق ولا تقول لي مو؟ ايه، الانبار، بالانبار الليمون والنعناع هم جبناه. وهذا الجديد، السبرايت الجديد ابو الليمون والنعناع. خلينا نرتب هيك. وجبنا البيبسي، هذا بالاخير نخليه. هذا البيبسي والكروانجي، شوفوا، كروانجي وبيبسي. وهذا هم عراقي ضد الامريكي ديو. طبعا شباب، هسه تقولون هذا صنع في بغداد او صنع في العراق. شباب، ذني كلهن مصنوعات مثلا بالعراق، بس شنو يا شباب، هو اصلهن نكهتهن كلها من يعني امريكا وذن البلاد. شوفوا، ديو ضد نيو، هذا هم عراقي ضد هاي. خليهن هنا، ما يكفي هنا. جرب هذا بالبداية، مي سرين ليمون ونعناع ضد هذا. بسم الله، تفضل. بسم الله، اوقف، قوم انت صب على المود ما قوم صب لي، جيب. والله راح اغمض عيوني. خلي طبعا شباب، والله ما شفت، يعني خاف عبالكم. هسه شنو؟ وين القلاص؟ ذا اللي قدامك. بسم الله، نبدأ. وين الثاني؟ تبي شو تقول يا هاضي؟ افتح؟ فتح. شوفوا شباب، هذا والله مو طيب، عاد شقة، هذا مو طيب، طعمه منكهات، هذا اطيب. افتحها ساعة، قلت رأيي. ايه. هذا الميسريم. هذا. إيه. وهذا سبرايت. والله هذا مو طيب على الشقة، والله مو طيب، حيل مو طيب، مبين منكهات. شوفوا وينه هسه؟ هذا ضد ميسريم، الصراحة فاز سبرايت، سبرايت فاز، اطيب من هذا. هسه اذا نخليهم هنا على اذا نخليهم بالاخير. سوي، جيب الكاميرا. بسم الله، نفس اللون هن. ايه. بالضبط. ايه. تعال خليني افتح عيوني. بسم الله. طبعا شباب، خلينا نجرب. بسم الله. هذا غازاته اكثر، بس انا عجبني هذا. يا هو؟ هذا عجبني. هذا. هذا حيل عجبني والله. إيه. هذا شوي تخليك بلا. يلا، يا هو اللي عجبك؟ هذا. هذا الكروانجي. الله عليك. والله. اي والله، لان يحطون غازات وايد. ميراندا هذا انا احس هذا اطيب، هذا شوي بلاعمك يخلي لك حرقه، فهذا اطيب. فاز هسه بهاي الجولة ميراندا ضد كروانجي، فاز كروانجي. والله كروانجي الصراحة والله، خليه يستمرون والله، يعني حيل فول. الديو ضد النيو، نيو هو يسمونه يعني، بس هو نيو. كروان هذا هم كروانجي يا ويل، شوف كروانجي، هذا هم كروانجي، والله ما ادري، توني دريت. يلا صوت. هذا حيل مو طيب، هذا حيل يعني هذا مبين ديول حقيقي على ما اظن، بس هذا حيل يعني. والله عرفت، والله شباب الديو مو موفقين بشركة كروانجي، يعني يعني شوفوا عبق صبغات حاطين بي ما ادري، بس هذا يعني طعم ديو اصلي، وهذا حيل يعني مو طيب. فهاي الجولة والله الديو فاز، هاي الجولة ديو فاز، كروانجي خسر. هسه قد صدق النتيجة؟ هسه هاي انا عجب، هذا عجب. 2-1. هسه 2-1 المنو؟ البيبسي العادي او البيبسي الامريكي ضد بيبسي كروانجي، شو تقول منو يفوز؟ يلا قتيبة، هاي ترى الجولة خطرة. يلا. شباب هاي الجولة ما راح اغمض عيني، والله راح اقول العطية الصراحة. فشنو يا شباب؟ خلينا نجرب البيبسي يا شباب. والله العظيم كروانجي طيب، بس البيبسي الامريكي والله العظيم شباب اطيب، بس هذا طيب اشتروه والله، واتركوا البيبسي ترى، واذا تريدون تركوهم اثنين. بس شباب والله الكروانجي طيب، بس هذا البيبسي الامريكي فاز، والامريكي يعني المشروبات الامريكيه فازت على المشروبات العراقيه. بس الميرندا. ها؟ بس الميرندا. اي بس يعني اقصد اي بس الميرندا والله شباب اطيب مال الكروانجي، الميرندا اطيب. هاي. هاي فازت، بس هاي. هسه طلع عندنا الفايزين. الفائزون، بسم الله. الفائزين هذا هسه ذول الفائزين يعني اقصد تقسمهم. إيه. وهذا. وهذا. شباب ذول الفائزين وراح نسوي لهم سحبة. شباب فلنا وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة، واشكركم على 3000 مشترك، ومع السلامة. 3500. اي بس يعني دخلنا.